اللي بغيتيها نجيبها لك. الله يخليك. انا حنان، المرأة ديال الشيخ فزازي. ها؟ انا داك السيد تعرفت عليه في فيسبوك، واحد النهار صيفط لي invitation، قبلت بحال اي بنت عندها فيسبوك. انا اصلا ما دايرش النقاب، غير باش نوضح للناس، انا النقاب ما دايرهش، هو اللي فرضوا عليا. المهم صيفط لي invitation، قبلت، شاف التصاور ديالي في فيسبوك، حيت انا عندي ما عنديش الثقافه، ما فاهماش. السيد ضحك عليا وعذبني السيد، ولا يتعامل معايا في شكل، ولا كيتكرفص عليا. كيبقى يقول لي انت مكلخه قدام الناس، انت عروبيه، انت ما فاهمه والو، انت ما قارياش، بزاف ديال الحوايج. هادشي علاش كنقول انا ما قارياش. كيجي هذاك الشيء اللي كيديروا الناس بالليل كيديروا هاد السيد، كيديروا بالنهار، يعني اللي كيكون بين راجل ومراته جنس وهذا، السيد كيجي عندي.